السلام بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنبارطاجي معكم الروتين ديالي الصباحي. اول حاجة كنبدا بها هي كنجمع البيت. انا ولفت هكا automatiquement، كي كنحل عينيا كنجمع المخاد، كنرجع من بلايصتهم، وكنحل الشرجم باش يتنفس البيت وما تبقاش فيه الريحة ديال الناس. المهم كما قلت لكم قبيلة غدوزو معايا la routine ديال الصباح. شوفوا حالتي، هادي هي الحالة فاش يكون عندك bébé باقي ما نكمل شهرين. المهم البارح الليلة كانت ما نعستش كاع. شوفوا les cernes، غنوريكم كيفاش كندوز خاصة الصباح. كنحاول يوميا قبل ما نعس نجمع الكوزينة ونجمع الصالون تاعو باش فاش نفيق ما تكونش الروينه، واخا كما كيبان لكم دابا ماشي شي روينه. في نفس الوقت فاش غنسالي نحاول شوية نقاد الحالة، حيت دابا حالتي حاله. المهم انا راه غادي نوريكم داكشي 100% naturel، يعني ما كاينش تصنع ولا نبارطاجي معكم كلشي حيت هذا هو الواقع، ماشي داكشي اللي كتشوفو في المواقع. ما كايناش شي وحده كتنوض زعما مقاده من عند الله، لا لا لا، خاصة فاش يكون عندك الدراري الصغار. OK، الدار كنت مولفه كنجمعها في نص ساعة كلشي مقاد. دابا مع مني عندي ال bébé تيخصني فاش كيبكي كيخصني نوقف كلشي ونعطيه ياكل ونزعلو زعلوله، ولكن ماشي مشكل، ما تابعني والو. من بعد عندي النهار كامل، donc بشوية عليا وقت ما ساليت دابا كنجمع الكوزينة. هاد البلاكارات واخا زوينين ولكن في هذاك اللون ضروري كنبقى كيخصني نمسحهم على الاقل واحد جوج المرات في النهار، النهار كامل وانا مسح يا ما تمسح. وال plan travail كنحاول باش ما كان ما يكونش فيه الروينه بزاف باش فاش نكون كنجمعو هذا ساهل. وحبيبه الجماهير الماكينة ديال الماعن عرفتي نقداتني صوبات لي الحياة، كنقول لها كنبغيك من هذا المنبر. وانتوما داكشي كلشي مجموع. دابا غندوز l'aspirateur ومن بعد غنمشي ندوش. غير l'aspirateur هو كله يبي. دابا واحد الدويشه وكداتني، نلقى شي حل هاد الشعكاكه هادي. عباد الله شعري ما فيهش اللي عاوتاني فزكو كامل، donc غندير واحد المشيطه خفيفة ظريفة ديال العكز. الشعر bouclé زوين هذا، ولكن جاني فيه بزاف ديال فيه الخدمة بزاف. كنت درت واحد المرة lissage permanent، يعني كيبقى وطلع ليا في الراس، حيت فاش درتو الصراحة عجبوني les résultats، ولكن فاش بدا كيطلع les racines bouclées وداكشي اللي بقى lisse، انا قبطو قطعتو من هنا. دابا راه طوال شوية، طوال شوية، طوال بزاف نيت. بسم الله عليا ربي يحزيني. المهم مشيطه خفيفة ظريفة ديال العكز كما قلت لكم. هاد الرشاشه هادي فيها ديك la crème باش كنبوكلي شعري مع الماء، باش نيت كنسرح شعري كندير شوية هنا وشوية هنا وشوية هنا، شويوش شويوش. والمشطه العجيبة ضروري. كندرقو الفضيحة كنغشو شوية هكا وصافي. نخرج واحد الشنتيفه من هنا وشنتيفه من هنا وصافي، وهي غادي هكا. نتوما شفتو كي كيجمعو. ودابا غنمشي نماكي شوية شوية question de. المهم هو المشاركة. ودابا غادي نتريحو على الحالة. كتجي فيها واحد الريحة واعرة ديال الشعر وديال le corps وكلشي. وصراحة كنديرها حتى على قبل ما نعس، كتعجبني ريحتها. المهم انا راه مريضه شوية شوية فن، كنديرها في بلاصتي قبل ما نعس. وغادي ندير هاد الريحة هادي ديال نينا واعرة حتى هي، فيها واحد الريحة ديال بحال النقا. ودابا غادي نماكي واحد شوية، نحيدو هاد الحالة ديال les cernes سميتو شوية باش غنبدا. انا ديما كنبدا بحجباني هما الاولين. نمشطوهم هو الاول. وعاد كنطراسيهم. القلم ديال ال traçage NYX عرفتي واعر فيه، هو ما ديرش بحال القلم، ديال بحال الشيطه، ما بغيتش نوسخ يديا. عرفتي يبان لكم ولا لا؟ بغيتي نشوف، داير بحال الشيطه، ماشي قلم قلم ولكن شيطه، شيطه شيطه قلم هاك. تما كندير واحد الخط من هنا. المهم ما تخلعوش، واخا يبان لكم ما عرفتش علاش كنتفتف يا بو تفتاف. وعاد كنجي من هنا كنبقى كندير خطيطات خفافين. شفتو كيبان شوية معيق، كنجي كنمشطو وصافي داكشي تيولي. شفتو انا ثاني، شفتو الفرق؟ وانا كنجي كندير نفس الشيء. تندير خط مستقيم وما يكونش غليظ بزاف باش ما يبانش معيق. وهنايا نفس الشيء بحال زعما زغيبات. كاين هذا تيبان ليا صرعتو، ما غادي نحتاج نمشطو بحال الاخر، ولا غادي نمشطو. حنا خاصنا شي حاجة والو، ماشي دا خفيفة هكا صافي. ومن بعد غادي ندوزو للاشافير. هادي ديال لوريال، فيها الاول وفيها بلاصة ثانية. الاولى كتجي راسها تيجي بحال هكا، هو باش كنبدا. ما غاديش نكثر حيت ما غاديش لشي بلاصة. ملي غنجي ندير رقم 2، ناري غلاجيت بزاف. انا غادي وكنضعف. عرفتي شنو؟ فاش كنت حامله تزاد فيا شي 30، اكثر من 30 كيلو، من 64 كيلو ل 102 تقريبا 40 كيلو. غادي وكنضعف. الا رجعتو الفيديوهات ديالي القدام غتشوفوا الفرق. صافي ما كيبانش فيا بزاف الغلط حيتاش فيا متر 75، داكشي علاش ما كيبانش فيا، ولكن انا كنحس براسي ثقيلة. مثلا فاش كطيح ليا شي حاجة وكنبين نهزها كنحس بالسيكان ديالي مع فخادي تيتكومبريسا. غندير دابا هادي ديال انا marque هادي نسيتها ديالاش بعدا، ويلي استغفر الله ويلي نسيتها بلاتي نشوف. Maybelline. اش غنديرو؟ صافي غندير شوية لتحت. الا سمعتو ولدي كيبكي راه مع باه. كما قلت لكم داكشي خفيف ظريف voilà باش ما نبقاوش صفرين بحال هكا. صافي المهم هو المشاركة. l'eyeliner ديال NYX تا هو واعر زوين، نفس الشيء ماشي قلم، هو داير بحال شكل المشيطه، فيه زغيبات صغيورين، غير واحد الخط خفيف. هكا شنو خفيف. ومن وراها غادي ندير bronzer، قطع هنا قطع هنا، وغادي نهز ال bronzer تا هو. هادشي هاد القضية كنديرها ديالي انا لراسي، OK ندير هكا وعاد كنخلط ونجلط بحال هكا. الجهة الاخرى نفس الشيء. شوية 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 وهنا وهنا صافي. ناسو هذا غادي ندير واحد شوية من هنا تاك تاك، غادي ندير هنا شوية. ما نقدرش نشرح لكم علاش كندير هكا، ولكن كيعجبني ندير هكا غير هنايا في الجهه، في العظم، ماشي في la paupière كامله. حالة ثاني صافي. من وراها ال blush تا هو ديال نيسك ديال NYX، شوي باش نبانو مزمقين مزمقين. الراعي الرسمي حبيب الجماهير. شوي فيها حنايا. قولي في commentaire واش عجبكم المكياج ديالي ولا لا. داكشي خفيف ظريف، نتكنا على الحاله نتوما. المهم البنات، الا بقيتو حتى الاخر ديال la vidéo شكرا بزاف. كنتمنى تدعموني ب les commentaires وال partage، بارطاجيو مع صحاباتكم وحباباتكم وما تنساوش ديروا abonner. السلام عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.